اليوم نقدر نرسم المستقبل للي بعدنا، أجيال بيده اللي يكفيها وأكثر، بحر قلبه خير وشمس نورها يدفي، يكون بإمكانها تختار مكانها، ونعم كل يوم تدوم. واليوم بيدينا نخلي الجوع يختفي والمرض ينتهي ونور العلم ينتشر. وبدال ما نقول كل عام وانتم بخير، نقدر نكون كل العام وكلنا بخير. بيدينا نعطيهم مستقبل أجمل إذا بدينا بالاستدامة اليوم. اليوم خلينا نبدأ اليوم